الله، السلام عليكم. لبكاء الاطفال بدون سبب، يبكي يتشلب بالبكي مالته، 10 لتر مي تعلقون عليها سورة ياسين وحديث الكساء، قولوا لوجه الله ثواب سيدتي فاطمة الزهراء. هذا الطفل يشرب من هذا المي glass، كمية الصبح كمية بالليل، حتى لو استكان، حتى لو اقل استكان، حتى لو تخبطيه ويا الحليب ويا الماء مالته، ماكو اي مشكلة. واهم شيء لا تنسون والديكم. خلص دعاكم، السلام عليكم ورحمة الله.